ولا اجى في بال حدا انها شيرين راح ننزل على الموت. احنا نازلين على موت شيرين. شيرين شيرين يا عم شيرين. اسعاف اسعاف. كنت فعلا استنى بحركه منها، حركه ايد، حركه راس، حركه، استنى اي حركه اللي تدل تعطي انها فيها نفس. وللاسف يوم رفعها الشاب مشيت معها بالكاميرا، شفت راسها والدم، يعني هذيك اللحظات شبه بلشت اقتنع انه احنا جايين على كارثه. شيرين طولوا بالك طولوا بالك طولوا بالك شوي طولوا بالك. هذه التفاصيل اللي بحكي لك اياها هي في دقائق، بس هي عمليا يعني اخذت من انفاسنا، نص عمرنا اخذت من انفاسنا هذه. اول فتره كنت كل ما احط راسي على المخده اسمع صوت اطلاق النار واسمع صوتها. بعد 25 سنه بشغل مع شيرين، ولا 100 جلسه علاج نفسي ما بطلعنا من هذا الموضوع، لانه احنا كنت انا عايش معها اكثر من عايش في داري. كنا قبل او اقل من شهر عملنا لها عيد ميلادها، كنا نايمين بجنين اول رمضان، فصورتها فيديو. فهي صارت تحكي لي عشان اودي الفيديو لصاحباتي، عيدي بجنين، عيدي بجنين. ما كانش تعرف ان هذا اخر عيد لها بجنين. بعد غياب عام لشيرين كنت اتمنى انه هذا يكون كله حلم، واصحى من الحلم وانها ترجع على المكتب، لانها ما فارقتنا يوم واحد في كل السنه.